طبعا كان القرار نتيجة ظهور بعض الخروقات لعديد من المؤسسات، بالتحديد بعض المؤسسات الخاصة منها المشافي الخاصة ومراكز طبية خاصة، وعدم تقييدها بالشروط الصحية التي يجب أن تتوفر في هذه المراكز. فتم اتخاذ قرار بتشكيل مكاتب رقابة فنية طبية في جميع مؤسسات، في جميع إدارات الذاتية والمدنية لشمال شرق سوريا، وظيفتها إجراء جولات ميدانية على المشافي الخاصة والمشافي العامة والمستوصفات وكل أمور التي تتعلق بالصحة العامة للمواطنين، لتطبيق قوانين التي تصدر من قبل الإدارة الذاتية من قبل هيئة الصحة، حتى تكون هذه المراكز مستوفية لجميع الشروط التي تتطلب القيام بها. طبعا في عموم شمال وشرق سوريا هناك حاجة كبيرة لوجود مراكز وحدات دم. هذه هناك كثير من المدن تفتقر لهذه الوحدات، لذلك تم اتخاذ قرار بفتح وحدات أو بنوك دم في العديد من المدن حسب الحاجة، حسب حاجة المشافي الموجودة في تلك المنطقة، منها مدينة قامشلو، منها مدينة ديريك، منها مدينة بعض مدن في دير الزور اللي تتواجد فيها مشافي عامة، في العديد من مشافي ومناطق إقليم الرقة، في في إقليم الفرات، بالتحديد في مدينة كوباني. المناطق التي يتطلب وجود بنوك الدم، يتطلب وجود وحدات دم فيها، سيتم افتتاح مراكز فيها في 2023. طبعا ضمن النظام الصحي اللي سيتم اعتماده أو سيتم اعتماده قريبا في عموم مناطق شمال شرق سوريا، هناك تسلسل لمراكز الرعاية الصحية الأولية. الكثير من المناطق تفتقر لعيادات شاملة، وهو بند أساسي ضمن النظام الصحي لشمال وشرق سوريا. في مدينة كوباني هناك حاجة لافتتاح هذا المركز، مركز عيادات الشاملة أو مركز عيادة شاملة لمدينة كوباني. المكان متوفر، فقط سيتم توسيعه وتأمين الاحتياجات اللازمة لهذا المكان، لهذا المركز، وافتتاحه في خلال الفترة القريبة القادمة. مشفى القلب والعين الذي قدم خدمات كبيرة ويقدم حاليا خدمات كبيرة بحاجة إلى توسعة. العدد الأسرة الموجودة فيه لا تكفي، لذلك سيتم فصل قسم العين من مشفى القلب والعين ليتحول هذا المشفى إلى مشفى خاص بأمراض القلب. مشفى العين سيتم بناء مشفى جديد، مركز جديد لأمراض العين، وسيتم ضمه إلى هذا المشفى مركز لمعالجة أمراض الأنف وأذن وحنجرة وأمراض العين. هذا المشفى وهذا المركز سيتم المباشرة فيه في 2023 في الفترة القريبة القادمة، وسيتم الانتهاء به في نهاية 2023 حسب الخطة التي تم إعدادها لبناء هذا المشفى. أيضا في مدينة قامشلو هناك مشاريع كبيرة في مدينة قامشلو، وهو استكمال أو الاستمرار في بناء مشفى الشعب الذي بدأ البناء في العام الماضي ببطاقة استيعابية كبيرة جدا، يفي بالغرض أو يستوفي الاحتياجات المطلوبة في مدينة قامشلو. هناك مشروع آخر وهو بناء مشفى لأمراض النساء والأطفال أيضا في مدينة قامشلو، هو مشروع عام لعموم مدينة قامشلو بميزانية أيضا سيتم اقتطاعها من ميزانيات الجارية، عفوا من الميزانيات الاستثمارية لعموم مؤسسات الإدارة الذاتية بطاقة استيعابية تكون أو كفيلة بسد الثغرات الموجودة في مدينة قامشلو. مدينة قامشلو هي مركز تجمع طبي كبير في عموم شمال وشرق سوريا، ترتكز كل الإمكانيات الطبية البشرية لعموم مناطق شمال شرق سوريا في مدينة قامشلو، من ناحية الأطباء، نوعية الأطباء الموجود، الإمكانيات المتوفرة من الناحية أو الكوادر البشرية. بناحية أو من اختصاص الأنف وأذن وحنجرة، الأعداد الموجودة من كوادر بشرية تفي بالغرض وستكون كافية لسد احتياجات هذا المشفى. مشفى الشعب الذي يتم حاليا بناؤه هو سيكون مشفى مركزي لعموم مناطق شمال وشرق سوريا. ستكون الإمكانيات المتوفرة في هذا المشفى قادرة لسد احتياجات كثير من المواطنين الذين يتوجهون من مناطق أخرى إلى مدينة قامشلو، باعتبار الكوادر البشرية والإمكانيات البشرية الطبية المتوفرة في مدينة قامشلو ترتكز في مدينة قامشلو. البنية التحتية للقطاع الصحي بعد 11 عاما من الأزمة السورية بنية تحتية منهارة مدمرة. بدأنا بالتحديد ببناء نظام صحي لعموم مناطق شمال شرق سوريا، وطبعا سيرى النور في الأيام القريبة القادمة وسيدخل بحيز التنفيذ في كثير من مجالاته.
تطبيق هذا النظام الصحي يحتاج إلى بنية تحتية قوية نوعا ما. لذلك ترادفا مع تطبيق هذا النظام سنقوم بحملة إعادة تنظيم وإعادة بناء البنية التحتية، من ضمنها مدينة قامشو التي يفتقر إلى العديد من المشافي، إلى العديد من الإمكانيات التحتية لهذا القطاع. وبالتالي المشاريع تم طرحها سواء كان في مدينة قامشلو في إقليم الجزيرة وفي المناطق الأخرى، هي ضمن إعادة تأهيل القطاع الصحي وإعادة بناء هذا القطاع.